عام وانتم في الخير، ان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والهنا يا رب. نتمنى بلا ما ننسوا ايضا اخواننا في فلسطين، نقول لهم عيدكم مبارك ورانا معاكم بالدعاء. ان شاء الله تكونوا جوزتوا العيد top. حبيت برك نشارك معاكم هاك اجواء العيد، فرحة العيد. bon، صورت لكم بعض المقتطفات، ما صورتش كل شيء، ما قعدتش. تعرفوا العيد الكبير، الكبش وكل شيء، ما ناش نقعدوا خلاص. bon، كيما راكم تشوفوا في la vidéo، هنايا ماما هنايا قبل، هنايا في عشاء العيد قعدت ماما دير في الفتات. ايا bon، قعدت نصور فيها. ايا ومن بعد كي جيت نصور قالت لي شيري يدك، مدي يدك. bon، حبيت نقول البنات اللي ما راهمش يعرفوا يطيبوا، اللي ما راهاش تعرف تخدم اي حاجه، حبيت نقول لك مازال الوقت في يدك، اتعلمي الطياب، تعلمي حاجه، المهم اتعلمي، ما تقعديش هكاك. au moins كي تروحي لدار راجلك تكوني تعلمي طيبي له، ياكل حاجه، يحب حاجة ياكلها طيبيها له نتيا، وهذه هي، ما تروحيش مغلوقه من كل النواحي. وهذه هي البنات، كيما راكم تشوفوا ماما هنايا راهي طيب في الفتات للعيد الكبير. حنايا هنايا الجواجلة نطيبوا في العيد الكبير، نديروا الفتات ونديروا شوية حلوة ماشي بزاف، العيد الصغير نديروا حلوه. وهذه هي l'équipe. bon، وهذه هي البنات. bon، حبيت نقول لكم كيما قلت لكم البنات اللي ما راهمش يعرفوا يطيبوا، اللي ما راهمش يعرفوا يديروا اي والو في يداهم، نصيحة نصيحة مني، اتعلموا تعلموا تعلموا. ما كانش كيما صنعة يديك، مستحيل راجلك راح يقعد ياكل برا حياته كامل. وهذه هي، فحفحي راجلك كل يوم ماكلة جديدة، بماكلة بنينة، وتعلمي، مازال الوقت في يدكم. تقول انا وحده من الناس، نحكي لكم على روحي، انا وحده من الناس كي تشوفوني هاك، كي يشوفوني برا هكذا، بزاف ناس كي يشوفوني هكا برا يحكموا عليا من المظهر، يقولوا لي انتيا لا لا ما تعرفي طيبي، ما تعرفي ديري شغل الدار، ما تعرفي والو. يقول لك اللي يحكموا عليها بالمظهر الخارجي هي اللي فحله عند والديها، هي اللي تخرج فحله، هي اللي تخرج فحله، وهي اللي فحله عند والديها، واللي تدي راجل مخير. وهذه هي. bon، انا كيما قلت لكم، انا يحكموا عليا المظهر الخارجي، وبالعكس نعرف حوايج صح، طياب ما نعرفش كل شيء، mais نعرف حوايج نمشي الوقت. وهذه هي الوقت اللي وصلنا له، لازم على اي وحده تكون قافزه، تكون شاطره، تبين روحها. وهذه هي، وقت الفراغ نتاعك استغلي وقتك في حاجة تنفعك، في حاجة تدوم لك. اخدمي، تعلمي، حققي اي حاجة حبتها. كما راكم تشوفوا الوقت اللي وصلنا له ماهوش سهل خلاص، لازم تكوني قافزة، لازم تكوني شاطرة. وهذه هي، ما تضيعيش وقتك في حاجة تافهة ولا تبعي حوايج تافهين. لا لا، نوضي اخدمي، تعلمي، شوفي، ابحثي، حوسي. المهم لازم تهزي صنعة في يدك، لازم تكوني قافزة وشاطرة، باه هكذا كي تروحي لديار الناس تكوني متعلمة خاصة، ما يضحكوش عليك ويقولوا عليها خايبة وهكا وهكا وهكا. رانا نشوفوا في الواقع اللي رانا في حاليا ما يرحمش. اي طفلة لازم تكون capable مع روحها، تكون يعني قبالة، يعني تكون عندها تكون استثنائية. وهذه هي البنات، كما راكم تشوفوا في la vidéo، هنايا ماما راه دير في المقروط. bon، درنا الفتات وخلصنا ولينا نديرو المقروط للعيد. وهذه هي، هذه في عشية العيد دي قعدنا نديرو في المقروط، وانا هنايا قاعدة نصور فيها. وهذه هي، ما كانش فينا اللي خلقت معلمة، ما كانش فينا اللي خلق معلم. وهذه هي، لازم تتعلمي حاجة ما تعرفيهاش، بشوية بشوية تتعلمي كلش، وكلش سهل. كي تعلمي حوايج راهم كلش سهل، حاجة ما تصعب، حاجة ما هي صعيبة. وهذه bon، نخليكم مع la vidéo شوية، تشوفوا شوية فيديو، تكملوا شوية فيديو ونولي لكم. bon، هنايا شاركت معاكم بعض الصور برك. هنايا قبل العيد بسمانة هكذاك، ب4 ايام هكذاك، غسلنا كل شي، نقينا الدار كل شي، غسلنا الزرابة، سيقنا، فحفحنا دارنا. المهم هنا كما راكم تشوفوا صورت لكم بعض les vidéos هكذا. وكما راكم تشوفوا انا راني نهضر وراني راكده. bon، هنايا كيف كيف شاركت معكم البيجاما اللي لبستها في صبيحة العيد، وهذا النبي، هذا البشماق اللي شريته. Bon ما قدرتش نصور لكم هذه البيجامه، لبستها في الصباح وكان عندي، ومن بعد الظهر كي بدينا نغافرو ايا لبست جابادور. ما صورتوش، ما كفانيش الحال باش نصور، ما كان قعدتش خلاص للتصوير. وهذه هي كما راكم تشوفوا، لبست هاد السنيسله وهاد العلايه كما راكم تشوفوا. هاد البشماك اللي على la gauche نخدم فيه شقا، والاخر مع العشية لبستو. وهذه هي، درت مكياج خفيف، ماسكارا هاك شويه، fond de teint ما حطيتش. وهذه هي، شاركت معكم غير شوية شوية هكذا مقتطفات برك، ما قعدتش نصور لكم كل شيء. الوقت اللي كفى، الوقت اللي نجوز فيه نصور هكذا شويه. وهذه هي، تعرفوا العيد ما ناش قاعدة خلاص كما قلت لكم. Bon شاركت معكم هاد العباية شريتها، كنت نخدم في ورشه، ايا شريتها من عندهم، انا اللي خدمتها، خيطتها وكل شيء. Bon هذه نلبسها مع سروال جينز، ما صورت لكمش كيف كيف. وعندي هاد الصنداله وال sac كما راكم تشوفوا. Bon هاد العباية عجبتني قباله ومعها الحزامه نتاعها، وهايله بزاف بزاف. كما نقول لكم جاتني من الورشة ب prix هايل. الورشة اللي كنت نخدم فيها خلاها لي مول الورشة ب prix مليح. وهذه هي. Bon زدت شاركتكم اليوم، فحفحت راحي العيد الكبير. Bon شريت هاد اللبسه اللي كما راكم تشوفوا فيها، هذه ما قعدتش نصورها لكم في الدار. Bon هاد الفيديو درتو في المحل اللي رحت شريت من عنده. شريت شيميز ومع سروال في ال rose. Bon هايلة top هاد اللبسه. وهذه هي، ايا قلت نفحفح روحي العيد تاع السنة، ايا بزوج لباسي وهذا مكان. Bon هنايا جيت نركب الاظافر نتاعي، كانت عندي مناسبة نديو العيد لبنت عمي. ايا ومن بعد كي لقيت الشعب كامل رايح بزاف، ايا قالت لي ماما تروح غير وحده من الدار، ايا انا ما حبيتش نروح، ايا ركبت الضفار برك وقعدت ندور به هاك. كيما راكم تشوفوا الاظافر تاعي هادو نركبهم، انا ما نركبهمش بهذيك الباطه ديال السكر، نركبهم بهادو اللي السكات صغارين، نحطها ونقلعهم. وريت لكم الطريقة هذه هي. Bon شاركتكم هنايا الملابس اللي شرا خويا للعيد، هاد السروال وهاد التريكو، وهبلني هبلني بالقندوره تاعو نهار كامل هو حدديها لي للعيد. Bon حددتها له كلشي. هاد السروال جينز كما راكم تشوفوا في la vidéo، بصحتهم كلهم من هذا المنبر. شاركتكم بعض المقتطفات برك، ما قعدتش ندير لكم كلش، ما قعدتش نصور كل شيء. لباسي تاع خواتاتي وتاع بابا وتاع ماما بزاف، الله يبارك، عائلة كبيرة الله يبارك، ما قعدتش نصور كلشي ونجبد ونعاود نرد. المهم كما راكم تشوفوا هاد العباية صورتها، لقيتها هي في طريقي فوق السرير ديالو، اي قلت نجبد نشاركها معاكم كما شاركت لبستي، حبيت نشارك معاكم اللبسه تاع الاخ تاعي. وهذه هي العباية، هبلني حدديها ليا موجه، حديها لي، وتعرفوا شغل تاع الدار وكلش. انا الاخ تاعي يميل ليا بزاف في حوايج ونغسل له كلشي كلشي. المهم bon حددتها له وعلقتها له، ايا قلت له بصحتك. وهذه هي كما راكم تشوفوا هنايا راهي محددة خالصة وعلقتها له. وهذه هي، شرا معها صنداله كيف كيف ما صورتهاش. وهذه هي. Bon صورت لكم بعض المقتطفات عفوا، ما قعدتش نصور كلش. Bon هنايا في صبيحة العيد ايا نوض نغسل، ايا غسلت وجهي، فحفحت روحي ب les masques، les produits لوجهي، الاعتناء بالبشره، اعتنيوا بروحكم. Bon كنت لابسه هذه، ومن بعد نحيتها لبست البيجاما اللي وريتها لكم. ايا ليسيت شعري مشطو، كان مصبوغ قبل العيد هكاك ب3 ايام ولا ب4 ايام صبغت شعري. ايا تقهويت، ايا جيت لهنا. Bon عائلتي راهم صايمين صايمين وانا هنايا ايا تقهويت. Bon كيما راكم تشوفوا هنايا وريت لكم الطابله نتاع الصالون تاعنا. Bon هاد الحلوة اللي درناه كنت شاركتكم من قبل، درت لكم غير صورت غير المقروط، ما قعدتش نصور الحلويات الاخرين. Bon هنايا خدمنا نسلي المقروط، حطينا شوية فاكهة. هنايا الطابله كانت مسربياش شغل كيما جاو ضيوف كلاو، ولا هذه فرغت شوية. وهذه هي بعض المقتطفات برك. صورت لكم شوية شوية هاك. كما قلت لكم درنا البقلاوه، نيسلي و les miroirs كما راكم تشوفوا. وهذه هي البنات، راكم تعرفوا ما صورتش كل شيء، ما نقعدوش خلاص في العيد الكبير. العيد الصغير نقولوا دوم دوم نقعدوا، العيد الصغير خفيف. ايا هنايا خرجت عند عمي نشوف الكبش اللي شرينا. ايا لقيت هاد القطة صورتها لكم، قعدت نلعب معاها هاك، يعجبوني انا القطاط اللي صغار. وهذه هي bon الكبش نتاعنا، العادة موالفين نجيبوه لدارنا، والمرة هذه ما جبناش، خلينا عند عمي عندهم هاك منين يحطوا البقر ويحطوا الكباش، منين موالفين بالكباش وكلش. المهم عندهم هاك. دخلت لهذا الزريبه كما راكم تشوفوا هنايا، هادو الكباش نتاعهم معنا نتاعنا ما بش واحد فيهم هنايا. bon هاد المعز نتاعهم كيف كيف ذبحوا 3 الله يبارك ولا 4، العائلة كبيرة كما راكم تشوفوا. واحد فيهم في هذا الكبش هو تاعنا. وهذه هي صورت لكم بعض المقتطفات شوية شوية هكا برك. وهذه هي حنايا وعمي هذا اللي عايشين معانا، نتعاونوا مع بعض، كل شيء مع بعض، حتى في الذبيحة، في السليخه، في كلش، في الغسيل تاع الدواره، في كل شيء، كل شيء يعني نتعاونوا مع بعض. نبداو بالتاعهم طالما بزاف، ومن بعد يزيدوا يجيو لتاعنا يخدموا معانا. وهذه هي العيد، ما نكذبش عليكم، العيد مع عمي هذا top fort fort بزاف بزاف هايل. ما زالت فيهم النية، ما زالت المحبة، ما زالت كيما نقولوا ما زال ربي، كيما نقولوا ما زالت البركة هذيك، اللمة ما زالت، اللمة هذيك تاع بكري ما زالت. مامتو صح تزوجوا البنات وتزوجوا بنات عمي، وقعدت هذيك اللمة، احنا ديما نتلايموا مع بعض. وهذه هي كما راكم تشوفوا هنايا، جابوا الكبش، بدينا بالتاعهم هذه في دارهم. بدينا هنايا الاخ تاعي بدا يخدم معاهم. bon نخليكم مع la vidéo ونولي لكم. bon كما راكم تشوفوا في la vidéo هنايا تلايمو كامل، قعدوا يذبحوا في ديالهم تاع عمي هذا اللي عايش معانا. bon هنايا جبنا الكبش تاعنا رايحين نديوه لدارنا، هذا هو نتاعنا الكبش. اي عدينا على الكروال، عدينا على دارهم، ايوا فوتناه لدارنا. ايا كما راكم تشوفوا هنايا وصلنا للرحبه نتاعنا اللي في الدار. هنا هذا وليد عمي نط مع خويا. وهذه هي بعد ما سلخناه. bon صورت لكم طول بعض المقتطفات، ما صورت لكمش كل شيء. هنايا بعد ما ذبحوه وسلخوه كل شيء وخليناه معلق. وهذه هي، ما قعدتش نصور لكم كامل، تعرفوا نعاون خواتاتي، نعاون ماما في كلش. وهنايا bon هنايا خرجوا ولاد عمي يشوطونا بشال، يشوطوا الراس والرجلين ب chalumeau. وهذه هي كيما راكم تشوفوا كل واحد يشوط نتاعو. انا هنا هذا وليد عمي بدا بتاعهم، عندهم 4 الله يبارك. ومن بعد ولا الاخ نتاعي يخدم نتاعنا. bon هنايا هذه هي، هذه في العشية نتاع العيد في السهرة هاك العشاء شعلنا الشوايه هنايا. bon حنا عندنا هذه كيما راكم تشوفوا الجمر هادو. اي هنايا حطيناهم في الدروج، ما عندناش وين نديرو. bon دارنا شوية صغيرة، اي حطينا في الدروج هنايا وقعدنا نشعلو في الجمر. bon حطيت فيديو، حبيت نقول لكم حاجة، حطيت فيديو في التيك توك، اي لقيت الشعب طايح عليا، ما كيش تعرفي تشوي والنار راهي قاويه ومنا ومنا. هي قعدت نكمل نخرط بيهم. وحبيت نقولهم راهم يشوفوا فيا اللي جاو من التيك توك اليوتيوب. وحبيت نقول لكم هنايا كانت النار قوية، على بالي بلي النار قوية، على بالي شوا كيفاه يتشوا. اصلا ما تكونش النار يدير على الجمر برك، يطيب على الجمر برك، وهذه هي. المهم ما نعرفوش نتعلم، ما نعرفش نتعلم، وهذه هي كما راكم تشوفوا هنايا. راه الاخ نتاعي راهو يشوي هنايا، وهذه هي هنايا. بعد ما خلصنا كل شيء وجدت لهم انايا الطابله، ايا قلت لهم اروحوا تاكلوا كامل. هنايا حبيت نشارك معاكم ثاني عيد. رحنا دينا لبنت عمي العيد كما راكم تشوفوا هنايا. ماما دارت الفتات ودات لها هاد الفخذ كما راكم تشوفوا، ودات لها الفاكهة. ما قعدتش نصور لكم كل شيء، غير شوية شوية مقتطفات برك. تعرفوا انا قعدت نلبس لها ونلبس لاختي الكبيرة اللي سيت لها شعرها وكل شيء، وقعدت نوجد مع بنات عمي نوجد لهم. وهذه هي كما راكم تشوفوا. وزيد العائلة كبيرة كما راكم تشوفوا هنايا. ماما بعد ما هاد هنايا الزوجة نتاع بن عمي وماما بعد ما لبسوا خلصوا قعدوا يستناو في ولاد عمي يجيو يديوهم. هنايا الاخت نتاعي، وهذه هي قعدوا هنايا عند عمي هنايا. وهذا وليد عمي قعد شافني نصور، هي قعد يحرم لي فيا في التصوير. هيا بو هنايا خارجين لبرا، هذاك هو رايحين يروحوا يديو لحنايا في اي متزوجة جديدة، عروسه جديدة ولا تاع la famille، نمشيو موراهم في الاعياد في المناسبات في كل شيء ماما تروح. وهذه هي كما راكم تشوفوا، وكل وحده واش تدي لها. وهذه هي ماما كما قلت لكم دارت لها الفتات والخطار، ما قعدتش نصور لكم الفاكهة وكلش، هاي لكم. وهنايا ولاد بن عمي قال لي حبسي تصور، حبسي، ما يحبوش ولاد عمي هاك شوية، ما يحبوش تصاور وكل شيء. هنايا بو خارجه الاخت تاعي وبنت عمي، بو هازين هنايا الكفايف، وهذا وليد عمي اللي رايح يديهم ومرتو. وهذه هي بو خرجوا بنات عمي كامل اللي رايحين. كنت انايا رايحة، ومن بعد لقيت الغاشي شوية بزاف، ايا ما حبيتش نروح، راحت غير الاخت تاعي الكبيرة وماما في العيد الكبير. هذه هي في العيد الصغير رحت انايا، في العيد الصغير رحت انايا والاخت تاعي ما راحتش، شغل بدالة تعرفوا. وهذه هي هنايا بو خرجوا يركبوا. صورت لكم بعض المقتطفات. ايا بو كاين اللي داروا هنايا واللي ما داروش ديناهم لطاكسي واحدة اخرى. بو هنايا في الفولات وصلنا لنهاية la vidéo. بو حبيت نقول لكم من هذا المنبر دمتم في امان الله، ونلتقي في فيديوهات واحدة اخرى، وان شاء الله نكون جيتكم خفيفة ظريفة في هذا la vidéo. وهذه هي نشارككم بعض اللي هبلوني البنات، شاركينا اجواء العيد، هاني شاركتكم. وهذه هي دمتم في امان الله.